هاي اكبر لحم بعجين بالعالم، من العراق الحبيب لقلب عمان. جايين نجرب لحم بعجين الموصل. طلبنا الحجم السوبر، تنرق، بنحط عليها اللحمة، بتدخل الفرن وبتطلع وبتجهز ازكى لحم بعجين. وبتقدر تطلبها ساده او مع بيض او mix اجبان. شوفوا ما شاء الله العجينة ما احلاها، وبدها دبس رمان، وانا عشقي الصوص العراقي. وبنقول بسم الله. طعم مش طبيعي. ما شاء الله على النكهة العراقية الاصيلة، والاكل المفضل عند ايمن البيتزا. شوفوا ما شاء الله، ومحشيه الاطراف، ما شاء الله مليانة حشوه وطعم جدا لذيذ. تقدر تطلبها خضار او دجاج او لحم. وجبة برجر بالنكهه العراقية بس ب3 دنانير و60 قرش، واللي بيميزها البندوره والبصل مشويين.